لك بالله تنهزم امام شهوة، امام علاقة محرمة، وتعلم ان الله خلقك واطعمك وسقاك وكفاك واواك، وانك تتمتع بنعمة الحرية الان، وان هناك حبيب الغالي اكثر من 17 مليون اصم في العالم، واكثر من 45 مليون اعمى في العالم. من فضلك هو الله. الا يحب؟ الا يجل؟ الا تعود اليه؟ الا تفرحه؟ الله يا شباب، اني اعلم ان قلوبكم ما زالت حية. تكفى اقبل رأسك، اقبل كفيك، ان تعود الى دوحة القرآن والصلاة. ادعوك حبيبي الغالي ان تفرح ربك في هذه اللحظة.